غيّب الموت الفناني المصري علاء عبدالخالق بعد صراع طويل مع المرض عن عمر ناهز التسعة وخمسين عام بدأ المطرب علاء عبدالخالق مشواره الفني مع فرقة الأصدقاء عام الف تسعمية وتمانين برفقة المطربة حنان ومون عبدالغني أصدر علاء أول ألبوم له عام الف تسعمية خمسة وتمانين والذي ساهم المطرب حميد الشعري في توزيعه وإصداره وشاركه فيه أداء أغنية بيك باكون اختفى المطرب علاء عبدالخالق عن الساحة الفنية لفترة طويلة منذ عام الفين واثنين حيث أصدر آخر ألبوم له بعنوان عين بعين علاء عبدالخالق من موليد القاهرة في 23 فبراير عام 1964 تخرج من معهد الموسيقى العربية وتخصص في العصف على قلة الناية ويعد واحدا من نجوم الكاسد في التمانينات والتسعينات من القرن الماضي أعلن الفنان حميد الشعري وفاة الفنان علاء عبدالخالق وكتب حميد عبر حسابه على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك لا حول ولا قوة إلا بالله وفاة أخي وصديق العمر الفنان علاء عبدالخالق وجعت قلبي يا علاء إنا لله وإنا إليه راجعون ترجمة نانسي قنقر